سلام العائله، la famille ديال قناة دار زوينه، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واش اللي عندهم الصالون صغير واش بامكانهم يديروا الفريميجات والكوانات ديال الفرماجات ولا ما يمكنش ليهم، حيت بزاف ديال الناس كيتسائلوا، كيقول كان عندي الصالون صغير واش يجيوني ولا ما يجيونيش. بالنسبة اللي عندهم الصالون كبر من 2.5 متر او حتى 3 متر، غتكتشفوا حاليا في هذا الفيديو واش غادي يجيوكم ولا ما غادي يجيوكم. وغنوريكم ان شاء الله الصالون مفرج بالكوانات ديالو، بالفروماجات ديالو. وكيف ديما خلاص اللي كندوي لكم على ال qualité ديال العود، ال qualité ديال la finition ديال الصباغه ديال اللوح الداخلاني البروميان. ربي لتوصل. كيف كتشوفوا بالنسبة اللي عنده الصالون يعني ما كبيرش بزاف ويلاه فيه 52 ولا 62 او 82، بطبيعة الحال راه بامكانه ديال الفرماجات، بامكانه الصالون يجي صاير داير، يعني تجي فيه داك الشوفه ديال الصالون اللي كبير كيجي صاير داير بالفرماجات ديالو بكل شيء له. بالنسبة لهاد العرض ديال السداري راه سواء كان 70 او لا كان 75 راه كيكون بحال بحال بطبيعة الحال، بامكانه يجي فيهم. وما تنساوش like الفيديو، partage partage partage. وبالنسبة لل accoudoir راه ممكن تكون في اي شكل، ممكن تكون بالسيبوره، ممكن تكون دايرة، وكذلك اللون ديال الوجه ممكن يكون في ال blanc، في blanc cassé، في الذهبي، في ال doré، في الطوب، في اي لون. نهاركم مبروك، تحياتي لكم.